لاباس عليك؟ الحمد لله سيدي. كي داير؟ مرتاح؟ مرتاح مرتاح. Alors عندك شي l'examen اليوم؟ عندي، دوزت واحد، درت واحد. كيفاش دوزت l'examen؟ مزيان ولا؟ مزيان مزيان، كملت المهم وترجمت. اش من مادة؟ درنا ديال الاقتصاد، l'économie. اقتصاد. صعيب هذاك الشيء، صعيب بزاف. فيديو. اه فيديو. طويل. مرحبا بك في المغرب. دابا نهضر شوية بالدارجه. نهضر بالدارجة وغادي غير improviser. غير improviser. انا ما موجدين والو. لا، ما عندناش شي papier. والو، شي plan ولا والو. والو، بحال المغاربة. ياك متفقين معنا؟ Do you agree? Yes. شكرا. يلا سولني شي سؤال نسولك. من اش من مدينة انت؟ انا من اكادير. عمرك مشيتي لاكادير؟ ما مشيت الى خاصك تجي يا صاحبي عندي. اكادير بعيد بزاف. بعيد ولكن زوين. زوين. كي جاك المغرب؟ كي جاك طنجة؟ ما كنبغيش بزاف بزاف طنجة، ولكن الناس ديال كنيترا، سلا، اكادير، اساويرا، ميدالت ولا الرشيدية احسن ناس في المغرب، من قرية ومن مدن صغيرة مزيانين، ولكن في طنجة كاين stress، كاين بزاف stress، ولكن ماشي مشكل، هنا مزيان للقراية وكل شيء. قريتي مزيان بعدا؟ قريتي مزيان هنا؟ قريتي مزيان؟ كدوز الامتحانات مزيان؟ لا، انا بحال الناس في سور معكازين. معكاز. معكاز. وتقدر تقول لي شي نكتة؟ ايش من نكتة؟ بالدارجه، joke يعني. بالدارجة الا قدرتي. عارف شي وحده؟ كتعرف شي وحده؟ نسيت الاغنية ديال المغرب. الاغنية ديال المغرب. تكشبيلة تيوليولا ما تقتلوني ما حياوني. ما حياوني. مرة أخرى. مرة أخرى نكملوها، مرة أخرى غادي.